مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كثير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. مين منا ما بيعاني من اوجاع الظهر والرقبة، ان كان بقعدتنا الغلط بالمكتب او اذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل او باي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحه لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لانه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc او تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $25 بس، وصل لعندكم من دون اي كلفه اضافية، وهو كفيل للتخلص من اوجاع الظهر والرقبة. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم بلا اي كلفه اضافية. لكل يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيهم يستعملوا هالكرسي يلي بكل سهولة فينا نعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما قلنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا، لأنها مزودة بأربع رسورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. هال iron chair فيكم تحصلوا عليها ب$60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بنظفنا الإزاز قد ما يكون كتير كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب$34 وال double vitrage ب$60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على Cello Pro الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. Shoe organizer هالشبه خزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوع من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بينخزق وبنفس الوقت منه ثقيل بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا إياه. قياسها مناسب كتير 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical فيكن تحطوا 2 أو حتى 3 shoe organizer حد بعضهم. ب$26 بتحصلوا على shoe organizer، والعرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وب$26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. كلنا منضل عم نركض ورا الوقت، وكل ما سرعنا طريقة شغلنا كل ما استفدنا من وقتنا. Veggie mixer منقرة على الكهرباء سعرها $30، بتنقر الكوسة، الباذنجان، البطاطا، البندورة وكل أنواع الخضرة والفواكه يلي بتخطر على بالكم. فيها زر كرمال تخفيف أو تسريع عملية النقر. مش بس بنستعملها للنقر، بيجي معها كمان راس تاني هو عبارة عن ميكسر أو خلاط فينا نستعمله للجاتو، للكاسترد، لل sauce blanche، للأومليت، للمغلي، ولكتير أشياء بدها خفق وتحريك. فيكم تحصلوا على veggie mixer ب$30 بس، بدكم بتتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. Trusty Cane هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شي منه قادر يعمله. رح لكم كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا. وبيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوين، ضو لنشوف قدامنا وضو لنشوف الأرض. وثالثا واخيرا بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بيصير استعمالها اسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الايد، خاصة الاشخاص الكبار بالعمر لان على الاكيد رح يكون عندهم صعوبة انه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على trusty cane ب 39 دولار free delivery وين ما كنتوا بلبنان. لكل يلي عندهم حيوانات أليفة بالبيت وبحبوا يهتموا فيهم، بننصحهم بال pet grooming glove، هالكف يلي بينظف الحيوان الأليف وبيعمل له مساج، بمشط له وبره وبشل له كل الشعر الزايد يلي عنده إياه. هالكف الخفيف مزود من تاني ميلة بقماشة بتشيل كل الشعر والوبر يلي بيكون هارر على الفوتاي أو على التخت. pet grooming glove صغير ومفعوله كبير وفيكن تحصلوا عليه الواحد ب 18 دولار، الاثنين ب 28 دولار بس، وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه اضافية. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دائما تتصلوا على رقم best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.